Bonsoir mes amis, j'espère que vous allez bien. Bon, معكم Océan Massiva. اليوم جبت لكم un gâteau au chocolat في الواعر وخطير جدا جدا جدا. Et je sais qu'est-ce que je dis. وكما راكم تشوفوا فيه في لا فوتو. نبداو في طريقة التحضير. نبداو بسم الله. نسحقوا البيض، نسحقوا السكر، نسحقوا الحليب، لا فارين، نسحقوا لو كاكاو، لو كلير اي لو فونسي كيما نقولوا لو نيغر. كيما على بالكم لو كلير يمدلنا البنه، لو فونسي هذاك نيغر الكحل اللي يمدلنا الماء اللي يحب حاجه مره اي لا كولور. ونسحقوا تاني ان باكي دو لوفور شيميك، خميره الكيميائيه ولا كيميائيه اسونسيال. نسحقوا اوسي الزيت. فوالا هادو كامل نسحقوا فيهم 9 مغارف 9 مغارف 9 مغارف 9 مغارف. والبيض نسحقوا 4. اللي يحبوا لو غاتو هذا حطيته لكم لاني باسي في لاباج ديالي، حطيته لكم في لو بروفيل لاني باسي. درتو في لو مول الصغير جاي خشين، درتو بيض لو غو فاني، حشيتو تاني بالنسلي كراميل الى كريم شانتيي. مي هاد المره حبيت نبدل شويه. جو مفو كاش با انا كيجوني هكذا دي زيدي من راسي، جاتني في راسي لا غوسيت. نحب نبدع هكذا، جنفون دي غوسيت من راسي، نحب نبدع ونتفنن هكذا في لا غوسيت وحدي. جاتني عجبتني بزاف. درتو جي شونجي، درتو كو شوكو. اي تاني بوغ لا كريم من بعد تشوفوا كيفاش واش بدلت فيها. بون كيما راكم تشوفوا هنايا كيما قلت لكم نسحقوا 9 مغارف في كل حاجه. درنا 4 حبات بيض دون ان ريسيبيون. اللي يحب يديرهم في البيتران، اللي ما حبش يدير هكذا كيما انايا بالباتور. اللي ما عندهاش باتور ديرها تخلطها بالفوي مانيوال، الفوي هذاك تاع الحديد نورمال. هذه بيغ ديك اللي ما كاش كامل ما عندهاش بلا فورشات بالفرشيطه كيما كنا حنا زمان 2 فرشيطات. وطلعوا حنا زمان كنا لا مايونيز وكنا نطلعوها بلا فورشات بالفرشيطه 2 فرشيطات ونطلعوها. هذه ما بين قوسين كيما قلت لكم. هذا ستان غاتو فاسيل افير، يعني نيمبورط كال بيرسون. ما كاش يعني بيت ما نلقاوش فيهم هاد لي زانغريديون. قلنا نديرو 4 حبات بيض نخلطوهم باللو فوي، نزيدو نديرو 9 مغارف تاع السكر. ما تعمروهمش مليح، انا ما عمرتهمش. واللي يحب الحلاوه بزاف يعمرهم يديرهم بيان بومبي. من بعد نزيدو نخلطوه تاني شويه بلو فوي. نزيدو نديرو كيما راكم تشوفوا 9 مغارف الزيت. نزيدو تاني نخلطو كيما راكم تشوفوا. بي ابخي نزيدو 9 مغارف تاع الحليب، كلش 9 كاين غير واسمو غير لا فارين باسكو فيها لو كاكاو نقصو. الفارينه نديرو 7 مغارف فارينه، 2 مغارف كاكاو. وانا الكاكاو قسمتو على 2 مغارف هذوك قسمتهم مغرف لو كلير هذاك اللي يمد البنه، اي مغرف دوزيام لو نيغر باش يمد لي المروريه لو بسكوي ديالنا اي لا كولور. كيما قلت لكم قلنا 7 مغارف، 8 كاكاو كلير، 9 كاكاو مر، يعني هكذا نطيحو سوا. والمغارف انا جو فو كونساي ما تعمروهمش بيان بومبي باش ما يجيكمش لو بسكوي ثقيل بزاف. راكم فاهميني؟ انا لي بسكوي تاوعي كامل نحب توجور نقص من الفارينه على جال باش يجيني خفيف. دايوغ ميم راني حطيت لكم ميم لو كيك، ميم الكيك ونحبو يجيني خفيف. ما نحبوش انا هذاك المعجن. يقولك زعما ماشي زعما يقولوا لك لو كيك لازم يجي هكذاك واقف بيان ايتو. انا ما نكذبش عليكم ما نحبوش هكذاك. دايوغ راني حطيته لكم في لاشين اي جو نفو كاش با كو كاين بزاف اللي داقوه عندي. ما شكروهوليش، ما دومونداوش لا غوسيت وخدمت به بزاف لي كوموند. كان بزاف دوموندي. انا حطيتها لكم عندي
لا فيديو حطيتها لكم عندي في لاشين. فوالا هذه تاني اونتر بارونتيز. بون كيما شفتوا زدت ان باكي دو لوفيو خلطتهم كامل. هاوليك شوفوا يجيكم شويه خفيف، ما ثقيل ما خفيف. كما قلت لكم تاني حبيتو لو مول انايا طيبتو. هاوليك لو مول هادوما يجوا 3 هادوك تاع البسبوسه يجوا فيهم 3. انا درت في لو موين فيه 27 sur 27. اللي حبت ديرو في الصغير حبت ان بيسكوي خشين دير في هذاك الصغير كيما انا لاني باسي درتو لا فوتو هذيك اللي حطيتها قلت لكم درتو في الخشين. مي اللي حبت ديرو هكذا كيما انا سيت فواسي درتو غير في بهذا لو موين. ما حبيتوش يجيني، ما حبيتش يجيني بزاف خشين. فوالا باسكو من بعد نقسموه على زوج ونحشيوه بلا كريم ديالنا. بون درناه او فوق، لازم لو فوق تاعكم بيان سور تشعلوه من قبل. هنايا بوغ لا كريم اللي نحشيو بها نوتر بيسكوي واش نسحقو كاس تاع لا بودر شونتيي، نسحقو نص كاس حليب. نص كاس حليب وعلاش ماشي كاس حليب، نص كاس حليب وعلاش باسكو حين نزيدولو كريم ديسير. وانايا جي شوازي لو غو كراميل. اللي حبت تبدل لو غو عادي تبدل لو غو تاع لو ياغورت ديالها. اي لازم ليكستري يمشي مع لو ياغورت ولا مع الكريم ديسير، راكم فاهميني. فوالا هذه هي. انا لو غو تاع كراميل ما عندي حاجه فيه، ما نحبوش بزاف. مي في هاد لو غاتو والله غير كيفاش جا واحد البنه جربوه ورجعوا لي بالخطر. هذا بناتكم اللي عندها بنتها 12 13 سنه تقدر ديرو فاسيلمون، تلعب به لعب تلمون ساهل ساهل ساهل. تخلطوا الكاس هذاك تاع لا بودر شونتي مع نص كاس حليب. جيست تشوفوها برك طلعت. تزيدوا لها لي دو بو كيما قلت لكم انايا راكم تشوفوا هنايا درت كريم ديسير كراميل درت دو بو باسكو بهاد لي بو دو كريم تزيد تطلع شويه. اي ابري بيان سور نزيدوا لها شويه ليكستري تاع لو كراميل. فوالا نبدا نزيدو نخلطوه. شوفوا كيفاش جات حاكمه روحها بيان. بون كيما موالفين لي كريم تاعنا ديما في اوفريغو، نكملوهم منا نطلعوهم من يروحوا اوفريغو، ما لازمش تخلوهم برا. دوك نولو لا غاناش ديالنا. هنا لا غاناش سون كريم فريش، ما فيهاش لا كريم فريش، فيها اون طابليت دو شوكولا اللي تحب المروريه حاجه مره دير امباسادور نوار كيما انا درت، كيما تحبش ديرها اولي. فوالا زدت درت لها مغرف تاع قهوه تاع الزبده لا مارغارين ولا زبده اسونسيل دو غرا. هاي ليك شوفوا ماناش حابينها تكون ثقيله، راكم فاهميني. نقول لكم علاش، باسكو من بعد حين نزيدوا لها شويه كاوكاو محمص ومرحي ويكون ماشي رقيق،
يكون شويه، يكون في لو موين باش يبان. هنايا زدت لها هكذاك وزدت بالك يجي واحد القيس تاع واحد قريب نص كاس. هذاك اللي قصت به لا شونتيي جاني واحد قريب نص كاس، باسكو بون الشوكولا ديالنا كيما نسيت ما قلت لكمش ما ديروش الكاوكاو كي تكون الشوكولا ديالكم سخونه، باسكو اذا كانت سخونه على بالكم بلي الكاوكاو كيشم ليميديتي برك حاجه اوميد ولا حاجه كي تكون هكذا مشمخه ولا اوتوماتيكيمون يولي طري ويمد كوعيان. الو خلوها تبرد كيما انا شوفوا سبقت قبل فيها، خليتها بردت شويه باش درت لها الكاوكاو هذاك. مي هاد لا غوسيت ولا غير سيوها ورجعوا لي بالخبر. بزاف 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 بنينه بزاف. انا اللي قلت لكم واعره وخطيره، جو سي كاسكو جو دي. انا كي نسيي اون غوسيت ولا لي غوسيت اللي ندير نخدم بيهم ميتو نحب نبارطاجيهم معاكم. جو نفو كاش با، ما نخبي عليكم والو. سورتو في بون حاجه اللي ماشي مليحه راهي باينه، نقول لكم هذه ماشي مليحه ما ديروهاش وكذا، وحاجه المليحه راهي باينه. جو سي كو على بالي واش راني نهضر، وعلى بالي بلي غوسيت تاعي وعلى بالي بخدمتي، راكم فاهميني. هنايا درت واحد 4 مغارف تاع كاوكاو كما قلت لكم محمص ومرحي، راكم شفتوه ماشي رقيق شويه خشين. جاوني واحد 4 مغارف نورمالمون، يمكن نشرب 4 مغارف تاع ماكله. فوالا هنايا نحبسو سي بون. هكذا لازم يجيكم القوام. هاوليك هذا هو القوام اللي نسحقوه. نتوما ماشي تشوفوها هكذا تقولوا من بعد شغل تقعد لنا ليكيد، ولا ديروها في فريغو تحكم روحها بيان وتجيكم بزاف بنينه. تجيكم عبالكم شغل البسكويت هذاك يجي مشرب، كي يجي بزاف بيان مشرب. شوفوا انا شربته بيان بنص شوب هدايا، نص كاس يتقيسوا به، شربته بيان، شربتهم في زوج بيان سور. وهاد الدوزيام اللي من الفوق لا كوشي الفوقانيه لا غالب قصتها بلو كنت شغل هرب لي مي كوفريتو ابخي ما بانش. قلت لكم لازم تشربوهم في زوج، قلت لكم تقسموه على زوج لو بسكويت. من بعد ما حشيت كامل الخبزه ديالنا حشيتها في الوسط من الفوق من لي كوتي، من بعد تفرغوا لها لاكانا. وهذه ولا غير من راسي درتها، جاتني هكذا برك من راسي خدمتها. وراكم شفتوا كيفاش خرجت لي هايله الله يبارك. هاولي كيما راكم تشوفوا فيها خرجت شابه في السامبل بريزونطابل. في البنه كي راكم على بالكم كيما قلت لكم بزاف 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 بنينه. ميم لو بور هذاك اللي قلت لكم عليه يبن لا بريونس كما راكم تشوفوا فيه من الفوق. حاجه ديكو ما لازمش بزاف نشارجيوها، درت لها غير هذوك سي دي باتوني تاع الشوكولا. فوالا هايديك سامبل. يا با ميو كو لا سامبليسيتي، فو با ترو شارجي الحاجه باش ما تزعقش. هنا قسمت لكم مورسو. هنا راني بعد ما درتها بردت مليحه. قلت لكم تقولوا بالك ما تشدش لا غاناج ولا سون كريم فريش وشدت. لا بريونس راكم تشوفوا فيها يعني الصوره هي اللي راهي تعبر على روحها. فوالا ميم كي قسمت لا كويير جو نفو كاش با هكذا واحد لا كويير وحدها تمشي تالمون شربت بيان لو بسكوي.
تشرب ديال الحليب. جو فو كونساي بالحليب خير. الشربات يجيكم بزاف، يجيكم يعني بزاف سكري، يعني امون افيا، كل واحد يشوف يدير كيما يحب. فوالا هذه ماشي حاجه اللي نقدر. فوالا هابيك. فوالا هذه هي الوصفه ديالي، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تسيوها. جو سي كو راح تعجبكم، وخلوا لي فو ميساج. فوالا اذا عجبتكم الوصفه كيما موالفه دائما نقول لكم، ولا لا وصفه ديالي، ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ولا لا كلوش هذيك ديروا لها توت باش يلحقوكم كامل مي فيديو. ديسي لا تهلاو في رواحتكم، على لا بروشين فيديو باذن الله اذا عشنا كنا من حيين. فوالا نخليكم مع هذا المقطع تاع لو غاتو. هذا هو المقطع الواعر، واعر في الواعر. واعر وخطير.